عمرك حسيتي براسك بوحدك وسط الناس؟ كتضحك، كتهضر، كدير كل شي عادي، ولكن من الداخل كتحس بفراغ كبير، بحال شي حاجة ناقصة وما عارفاش شنو هي. الإحساس بالوحدة ماشي ديما حيت ما عندكش ناس، بالعكس، مرات كيكون حيت ما كاينش اللي فاهمك بصح. كتكون محاطة بالناس ولكن ما قادراش تهضر على اللي كتحس بيه، حيت خايف ما يتفهمش ولا يتحسب ضعف. كتولي كتسمع أكتر ما كتهضر، كتعاون أكتر ما كتطلب، وكتسكت حتى كتغرق. والوحدة كتزاد ملي كتقارن حياتك بحياة الناس في التليفون. كل شي باين فرحان، ناجح، وانتي كتسولي راسك: علاش أنا هكا؟ الحقيقة هي راه بزاف ديال الناس حاسين بحالك، غير كل واحد لابس قناع. الإحساس بالوحدة ما عيبش، ولكن الخطير هو تبقى عايش فيه وتسكت. إلا حسيتي براسك بوحدك، راه هاد الإحساس رسالة ماشي نهاية، رسالة كتقول ليك: وقف، اسمع لراسك وطلب المساندة، حيت حتى أقوى الناس كيتكسروا بصمت.